السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير على خير. كما شفتوا اليوم ان شاء الله غنديروا فيديو جديد ديال غنلعبوا فيفا 21 فيفا 21 وغنبداو ان شاء الله. غنبداو بالكارير مود او بالكارير كوتش كارير. غنبدا نكون انا هو المدرب وغنختار شي فرقه ندربها. صراحه انا كنبين نلعب بجوج حوايج، كنبين يا اما نبدا بفرقه صغيره ونبدا نبيع الدراري الكبار وكنجيب غير الشباب، يعني مكنفوتش 24 عام باش نحقق الدوري من 3 سنين 4 سنين. يلا نحقق الدوري، ولا كنختار فرقه كبيره وكنبدا عاوتاني نزيد لها لعابه كبار ونكمل بها. غنفكر واقيلا نبدا فرقه صغيره في الانجليز. غنخليكم تكتشفوا معايا هاد الفرقه دابا. نبداو على بركه الله، خليكم وشوفوا معايا. غنبداو هي الاول. غادي اللي خدينا هذا كما قلت. احنا غنبداو بسم الله.
درنا السيف ونبداو. قال لي واش بغيت تلعب هادي ولا هادي شي بطوله في هادو. صراحه ما كيعجبنيش نلعب البطولات ديال الاستعداد، كيضيعوا لي غير الوقت لا كبلاش. حنا زعما مجهدين، غنمشيو ونكملو ترينين. هاد زيكو اختاروني، عطاوني نمرة واحد زعما، رحبوا بيا في الفرقة. important transfer please bear in mind five values dependent. يقدروا لي على الألعاب اللي غنجيب ونبيع شنو اللي غنبيع. الأكاديمي قال لي طلع الدراري من الأكاديمي. زيد اكسباندبل علمية. زيد شكون هذا؟ نيوز هير. هذا good morning my name is Ashari Jeffrey and I am of your squad. زاشاري جيفري واحد من الطاقم ديالي كيرحب بيا في الفرقة. شكرا لك. البداية كما قلت غنمشي للفرقة كما غتشوفوا دابا. غنمشي للفرقة نشوف الدراري اللي بغيتهم اللي ما بغيتهمش. كنمشي للفينونسيل نشوف الكونطرا ديال كل واحد شحال بقات عنده. بحال دابا في بيلسكي بقات عنده عام، مارتين عنده عام، تروت عنده عامين، راندولف وش كبار في العمر. شوف فيها فيلسكي 35 عام. غنحطهم في البيع. زيد شنو اخر نسيت. عندي مع الساكوا كريسوير عنده 30 عام ولكن لاعب زوين. غنخليه ولا غنحطو يتباع تنشوفو الا كاين ما نقديو. اكينولا هذا معاه. بالبوينا غنخليه. اوغبونا كبير في العمر حتى هو خصو يمشي. الدراري كبار في العمر ما كنبغيش نبقى ندور عندي في الفرقة. ويستوريد اصلا اعارة بحالو. More carrots. Don't tear it. More carrots. Where's Garrett? Vegetables. Vegetables. Here I come from the west side. The left side. The right brain drives me insane. Don't lie, don't lie, don't lie to me. Don't fry, don't fry, don't fry your brain. More carrots. Don't tear it. More carrots. Where's Garrett? Vegetables. Vegetables. Here I come from the west side. The left side. The right brain drives me insane. Don't lie, don't lie, don't lie to me. Don't fry, don't fry, don't fry your brain. كورتيس 19 عام من ليفربول. عندك هادو دابا اللي جاو في بالي. خصني غارديان اكيد.
فريزر ولا شي لعاب اخر اللي خدام ليا، ما الفلوس كاع ما خدامين ليا كاع هكاك. نشوف الا غيعطوني كيما قلت. نشوف واش عندهم في الهجوم. عندهم كارم ويلسون، جويلينتون، دويت كايل. نشوف هاد جويلينتون، لا بلاش، نشوف شي واحد اخر في الدفاع. نشوف هاد فابيان شار الا بغيتو ليا، ونقص لكم شويه كاع، خليكم 11 مليون. يلا ما بغاوش يعطوني فابيان شار، قالوا لي لا واخا تعطيوني سيدي. ما بغيتش هذا كبير في العمر. بول دو ميت لا. كارديان ما عندكمش. كارلالو ما عرفتش غناخد عندهم. ناخد عندهم رايان فريزر. شوف الا غيعطوني رايان فريزر ويديو انطونيو فابور ما بغاوش يعطيو ليا. شوف في الوسط الا غيعطوني عاوتاني لونغ ستاف ونعطي لهم هذوك تا هو رخيص، نعطيهم 5 مليون. ما بغاوش غنبيعو ليهم هشام صافي. ما بغاش يعطيني، ما بغاش. لا بقى كاع ما بقى بيشري الفلوس. لا هذاك سميتو المدرب ديالهم جات ليا سميتو كاع ستيف بروس. ماشي مشكل، حنا باقي عندنا البيع هنا. كريسويل جا عرض اخر. كريسويل جا عرض من فيورنتينا 17 مليون. غنيغوسي معاهم الا بغاو يعطوني فلاوفيتش، هذاك اللي طلبت قبيله اللي حطيتو تما. الا بغاو يعطيو ليا فابور زعما داخل في الصفقه، احسن ليهم يعطيو ليا احسن. كنظن انا مزيان. شوف ونخلي لهم انا كريسويل ب 7 مليون. واش كيبغيوش يعطيوني اللعابه. كاريخو ما عندي ندير به بيراغي مزيان، ولكن يعطوني بول ليرولا هذا حتى هو غينفعني الا بغاو يعطيو ليا. مبغاوش سبحان الله ما كيبغيوش يعطوني اللعابه ديالهم. ما عندي ما ندير فينوطي. ما بغاوش. المهم غنبيعو عليهم ب20 مليون ونولي عليها. تعطيوني والو، حتى انا غنخلص ليكم الفلوس باش تخلصونا فابور. المهم كريسويل اكبونا وعطاتني فيه كراد باخ 11 يمشي كبير في العمر. فيليبي اندرسون بغات فيه، عطاتني فيه تشيلسي 35 مليون ما غنبيعوش. انطونيو جا عرض اخر 21 مليون من باريس سان جيرمان. سير الله يسهل عليك انت. انا بعدا فكيت واحد 3 اللعابه مزيان، جمعت شويه د الفلوس نظمهم ونمشي نشري شي. غنخلي البيع حتى الاخر حتى نجمع الفلوس مزيان عاد نشري. نخلي نبقى نبيع حتى الاخر عاد نشري. قرب يسالي السوق. لانزيني جا عرض. لانزيني اصلا ما باغيش نبيع انا، غادي نريجيكت الاوفر. غادي نقول لهم لا. فيليبي اندرسون تا هو عرض. عطيني اسكالانتي و 12 مليون ما بغيتش. فيليبي اندرسون اصلا شريتو عندهم انا ب 40. شريتو عندهم ويست هام ب 40 مليون. انا ما خديت عندهم والو. زيد نشوف شنو باقي كاين. باقي ما تبدا في البطوله. باقي شي شهر راه ما نشريو ونبيعو. الخويا هذيك الفرقه عندي باش نطلع فرقه جديده. غنشري شي لعبه زوينين بالفلوس.
كويكسيم مارسيلو بعد الريال بعد مارسيلو باريس سان جيرمان. ولينغا تا هو سنا في شيفيلد قريب. الماتش الاول قريب، بقات ليه واقيلا شي اسبوع كما كتشوفوا. هنايا فابيانسكي مشى، قال لك يور ها هما الدراري الصغار ديال الاكاديمي. هذا غنحتاج هذا اللي نسني مع هذا نديروه في السنيور، وهذا يمشي للسنيور. هذا 15 عام، واخا خليهم من بعد باقيين صغار بزاف. طلعت غير واحد اللي تاني تيتكاد باقيين صغار في العمر. زيد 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 ديفينيتو تشنتو تونتي. نشوفو ندير شي بيه اخر. جا شي عرض سنود كراس مشى يارمولينكو كيجيو العروض بزاف، مبغاش نبيعو واخا ما لعبتوش هاد الماتش، ولكن غنمشي نشوف هذاك الكارديان اللي غنشري. قبيله ضيعت 3 لعابه، بقات عندي 100 مليون تقريبا. سيرش فور ترانسفير هيو باومان ها غنمشي دابا. وهذاك المهاجم في غورس ما نعطيكم 30 مليون، نعطيكم واحد 20 مليون في هذا الكارديان. طالبين ليا قيمة فسخ العقد 39 مليون. نعطيك 20 لا 20 مليون. لا بزاف تاع 20 بزاف، ولا 15. إلا مبغيتيش أنا غادي ندير لك كبير في العمر 30 عام. هاي قالك شلاغر، خد شلاغر 12 مليون. لا شلاغر انا يلا جبتو شريتو. خدو راندولف يلا، راندولف 15 مليون. يعني توني من كارديان وتاخدو فيه جلوس. هاي قالك راندولف 32 شم كاع. غنعطيكم اخر ما عندي، يلا زيد. غنعطيكم سيدي عرفتش واش من لعاب عندي هنا. نعطيكم هاد كاردوزو ياك و20 مليون. غنفوت لكم 20. كيطلب لي 34. قصح معايا هذا. توافق مع على 24 مليون في الاخر بلا حتى شي لعاب. ونشوف هاد وي غورست ما تعرف كاع تقرا في غورست ولا وورست ولا هولندي طويل. كيعجبني اللعب ديالو. غنعطيهم فيه واحد 30 مليون اللي بغاو. 25 قال لك عطيني شلاغر و25. شلاغر انا شريت عندهم راه بعد ما يحشموش هادو. مشكلة ما عندي ما نعطيهم، ما عنديش حتى شي واحد فيهم والو. غنحيد اللعاب. غنزيدكم بزاف 40 في هذا. مكنقدرش نعطيهم شي لعاب محتاجو. قالك 47 اخر تعبان. كنبيعو الحوال انايا عندك 44. يلا تعبنا على 44 ألف ريال. زيد باومان راه باقي كاع قبل لي العرض قبيله. قالك تفكر هاد الشورز هذا ما تفاهمناش فيه قبيله. ديفونسور غنحتاج ليه. غنعطيهم 10 مليون فيه الا بغاو. عشرة المليون. بغاو باستون داكا و 2 المليون. راه بعض المرات ما تيحشموش. قلتها لكم هادو ما تيحشموش. انا باستون داكا انا شريتو فاهم على 12700 الف. 12500 هما يقولوا لي لا 12700 على 200 الف. المهم هذا وقيلا هو اخر ما بقى لينا هنا في هذا هادشي اللي عندنا معاهم امبورطون. غتلعبها اي لعبه اصلا ما عجبنيش هذاك بالبوينه ولا داك ديوب. بغا يلعب واحد فيهم. انا كنبغي الدراري صغار في الدفاع
يكونوا خفاف شويه. وهذا طويل بحالو بحال هذاك. كنتي في اياكس تاخد 50,000. استغفر الله. المهم شيرز هو جا في غورست تا هو غيجي دابا. نكون دبرت على واحد 3 اللعابه جداد. هاد لعبة رسمي. نعطيك 4 سنين في الكونترا. عندك 27 عام. مزيان عجباتو. زيد ما بغاش الشرط الجزائي، ما تقدر دير بها اصلا كبير في العمر. وغنعطيك 60,000. بغا 71. ماشي مشكل. في الكونترا ما كنتذاكرش معاه بزاف، حتى تجي حتى الكونترا وتقولي شي ثمن ما يبغيش تقضى عليك عاوتاني. غير قلب عليه. كما كتشوفوا الماتش الاول عندي مع فولهام. هو يعني غنخليكم هنا. كنتمنى يعجبكم الفيديو. راه كما قلت لكم راه هضرت غير بالطريقه. المهم نشوفوا هذا بعدا. باومان طلب لي 34. غنتفاهم معاه قبل ما نسالي. نتفاهم مع باومان هو الاول. كما قلت لكم نتمنى الفيديو يعجبكم. راه كما شويه عفوي الفيديو وصلنا شي 35 دقيقه. قولوا لي شنو اللي بغيتو فيديوهات جايين. انا الفيديو الجاي ان شاء الله راه غتشوفوه من مورا هذا. كل نهار غتشوفوا ان شاء الله فيديو. هانتوما كتشوفوا دابا غنسني مع هذا 3 سنين حيت كبير شويه 30 عام. وغادي نبداو الفيديو الجاي نيشان بالماتشات. غنبداو مع فولهام. ماتش ديال فولهام ان شاء الله. نشوفوا واش غنربحوا فولهام ولا لا بهاد التشكيله هادي. غنوقفوا نيشان فولهام. شوفوا بقى واحد 3 ايام الماتش ديال فولهام. واش كاين شي بيع في هاد 3 ايام ولا والو. باومان يختار الطريقه. راه بزاف الناس هاد الفيفا من 2016 انا كنلعب. كنقول كل مره غندير فيديوهات ما كان قنعتش ليه وصافي. كنشوف بزاف الفيديوهات ديال الدراري كيفاش كيلعبوا، ولكن كل واحد الطريقه ديالو كيفاش كيدير هادشي، كيفاش كيلعب وكيفاش كيدير التقديم. انا صراحه الطريقه باش كيما شفتوا دابا راه كنبقى عفوي كيما كيقولوا. ما عندي هكا كنلعب هكا كنيغوسيي هكا كندير في اللعب هكا كلشي. كانت اي نصيحه مرحبا، كاين حتى شي مشكل. تجربه تكون اول تجربه عندي، اول مره غنلعب شي فيديو في فيفا. يلا على بركه الله نخليكم ونبداو في فيديو اخر. تحياتي مع السلامه. شكرا لكم.